المثل بنظرة واحدة الفكرة توصل له. توصل له. إيه. أتوقع قريبا عني عني يتخلى. واصير إنسان عابر. إيه. حالي حال الناس، والتعب تعبته ينذكر كله، والحب والمشاعر يا مشاعر هاي اذا نستهلكن. الله. والرمن بالسلة. طيب والرسائل، انا والمرسال بقائمة التجاهل راح نتخلى. اوف. ما قدرت اعوفك، يعني مو الا، يعني مو الا اللي يحس ما له داعي الباب يندل، اللي يحس اللي يحبه باله مو وياه. الله الله. يقعد يمه ساعة وكلمة ما يقول. اي والله. هنا يعني الكرامة قربت تنداس، هنا يصبح وجودك منتهى الذلة. الله. لا بعد يحبني، ايش بعد وش خلى؟ ارجع للسوالف تعرف العلم. اي والله. اول وحدة لما صار رسم وياك. اي. الشغلة الثانية يدور لك الزلة. اي. لو يطلع وياك قصة مو على البال، لو يدخل عليك بلغز ما تحله. الله الله. كذب تشويه صورة، المهم يتبلى. اي والله. مو؟ اي والله. الما يعرف يحب خليه يسكت احسن له. اي. الناوي يروح لو تسجد له هم يروح. عوفه براحته فدوى ابقى لا تقله. اي. والزم دمعتك وفرها للي يسوون، لا تصرف دمع للجاي يتسلى. الله الله. مو شرط الجريمة اثر دم وسلاح. ها. اللي يلعب على المشاعر بشر كاتب. اي والله. ربك ما يضيع دعوة المجروح. ها. باوع للسماء وادعي له بالمثل. الله.